إذا بحثنا في كلفة الموظفين والمتعاقدين والمستشارين للرئاسات الثلاث في موازنة 2020 يتبين التالي: كلفة هؤلاء في رئاسة الجمهورية أكثر من 3 مليار ليرة لبنانية. كلفة هؤلاء الموظفين والمتعاقدين والمستشارين في رئاسة مجلس الوزراء أكثر من 6 مليار و800 مليون ليرة لبنانية. أما هذه الكلفة في مجلس النواب فتفوق 36 مليار و500 مليون ليرة لبنانية. لماذا هذه الكلفة المرتفعة جدا في مجلس النواب؟ قد يكون الجواب الأولي أن في المجلس النيابي الكثير من اللجان النيابية وهيئة المجلس والرئاسة ومديريات أخرى، لكن في الحقيقة ثمة وقائع لابد من الإشارة إليها. أولا، لابد من المعرفة أن المجلس النيابي يشبه الدويلة من الناحية القانونية والمالية والإدارية بقيادة الرئيس نبيه بري، فبحسب القوانين رئيس المجلس هو الذي يعين الموظفين بقرار منه. وفي المجلس النيابي اليوم بحدود من 100 موظف بين دائم ومتعاقد ومستشار وأجير وشرطة المجلس التي تتبع أيضا بالتعيين والترقية لرئيس المجلس النيابي. بين ال 800 هناك 320 موظف ومتعاقد تقريبا ومستشار. يقول النواب بأن عددا كبيرا منهم لا يعمل في المجلس النيابي ولا يداوم، بل أن العمل في المجلس واللجان يكون من نصيب عدد قليل من الموظفين وهم معروفون أصلا، فيما الآخرون في مكان آخر وفي عمل آخر. أحد النواب قام بجولة مرة في المجلس ومكاتبه ليتبين أن أكثرية المكاتب خالية إلا من عدد قليل من الموظفين. المفتش العام الذي من المفترض أن يراقب الحضور إلى العمل هو طبيب عينه بري، وقد اشتكى منه برلمانيون فرنسيون من أنه غير كفؤ من تمثيل لبنان في مؤتمرات خارجية. البعض من هؤلاء الموظفين هم مسؤولون حزبيون متفرغون للعمل الحزبي ويتقاضون رواتبهم من ميزانية المجلس النيابي، أي من جيوب اللبنانيين. أما شرطة المجلس فهي بدورها بعددها الكبير عبارة عن تنفيعات حزبية وحشو سياسي زبائني، وبالتحديد لصالح حركة أمل. وبعملية حسابية فإن نفقات الموظفين المقدرة ب 36 مليار في المجلس النيابي و500 مليون ليرة تقريبا، إذا قسمت على 800 موظف يكون المعدل الوسطي لكل موظف حوالي 3 مليون و800 ألف ليرة لبنانية، أي قبل عام ما يوازي 2500 دولار. هذا يعني أن هناك الكثيرين كانوا يتقاضون هذا المبلغ من دون العمل. أكثر من ذلك، في المجلس النيابي من يصل إلى التقاعد لا يترك وظيفته ويظل في موقعه إلى جانب الرئيس مري، وتوقيعه يبقى قائما من خلال التعاقد على الرغم من الالتباس المالي والقانوني في هذا المجال. هذه المسألة تشمل أمثلة عدة، من بينها أمين عام مجلس النواب ومدير عام الجلسات مثلا. واقع التوظيف والمجلس النيابي يصبح أكثر وضوحا عندما نتذكر أن رئاسة المجلس النيابي وصلاحياتها هي في يد الشخص نفسه منذ 28 عاما. إنه دولة الرئيس نبيه بري.